الحالة الثالثة خصك تعرفها، هي ولا بد وضروري متعقل عليها، هي ملي ال marché. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نديرو pratique ديال مفاهيم الجزء الاول من liquidity اللي كيتعلقوا بال buy side liquidity، sell side liquidity، ال external وال internal liquidity. فالفيديو اللي قبل كنا شفناه نظري وفهمناه شنو هو، ودابا غنديروه في التطبيقي في ال chart. كيف ما قبل شنو كنا عرفنا؟ عرفنا كل قمة وكل قاع فوق منها وتحت منها كتكون external liquidity، السيولة الخارجية، ما بين هاد القمة والقاع كتكون internal liquidity. كل قمة وقاع بيناتهم internal liquidity. internal liquidity عندنا نميزوها بشي حوايج، وهاد الحوايج نعرفوهم من بعد. أغلبية منكم سامعينهم وعارفينهم سطحيا، لكن انا من دابا شوي في ال chart نقول لكم علاش. فكنا شفنا sell side وال buy side liquidity فين كيكونوا، كذلك حتى هما كيكونوا فوق القمم، فوق القيعان. في الفيديو اللي قبل كنا شفنا فين كتكون sell side وال buy side. اجي دابا نبداو في ال chart على بركة الله. حنا دابا هنايا في ال gold، اي حاجه غنشرحها في ال chart ديال ال gold. فهاد ال mouvement هادي اللي tracé ليكم هنا، انت غتقول مع راسك فين غنحط هاد ال external liquidity، حيت الاختصار ديالها external liquidity كتكون فوق القمه تحت القاع خارجيين، internal liquidity كتكون لداخل، هي هذه اللي بال gris داخل كلها من هنا حتى لهنا، هذه ال internal liquidity. لكن بالضبط هي هاد المكان اللي رجع منه ال price كنكونو anticipé ينو، هي fair value gap. لكن اين fair value gap هادي، وقبل ما يرجع لها ال price هنا، قبل ما يرجع ال price هنا شنو كانت سميتها؟ قبل ما يرجع ال price هنا شنو كانت سميتها؟ داكشي علاش ما كنبغيش ندخل المفاهيم اللي مازال ما شرحتش لكم باش ما تمشيوش غالطين. يقول لي كانت fair value gap وعلاش ما دارش ليا، ولكن ما هذيك راه ما كانتش اي fair value gap عاديه، او كان order block وداك ال order block شو ما خدامش ولا هادي، ولكن هذاك ما كانش اي order block مزيانه. هادشي علاش ملي غادي ندير الفيديو ديال PD arrays وندير النظري ديالو ونشرح كل حاجه بالتفصيل ديالها، غندير التطبيقي ديالو وتفهم مزيان علاش. فما تزربش، خليك غادي بشويه بشويه. فعرفنا ال buy side و sell side كذلك شنو ما عرفناه. ال buy side فين كيكون؟ كيكون فوق قمم. وال sell side فين كيكون؟ كيكون تحت قيعان. واضحة؟ فاحنا هنا دابا عرفنا جوج المفاهيم، ولكن في النطق فاش كتكون تشرح مع راسك وتحل ال chart، فاك تولي تقول بحال هكا: ال marché مشى لينا كان في القاع، كول هاد القاع درنا break of structure هنايا. هذا هو التطبيق، ماشي reels في انستغرام ولا تيك توك وهذا كنتسمى راه trading، لا هذا هو ال trading. طلعنا break of structure هنايا وال marché طلع. من مور ما طلع شي هاد القضيه اللي هنايا، هذا مفهوم بعدا كاين غنقراوه في فيديو جاي. ملي طلع كولينا قمه، وهاد القمه حتى هي external liquidity. فدابا ملي تكونتنا external liquidity و external liquidity خاص تكولينا بيناتهم internal اللي هي هادي، فغالبا ال marché كيرجع ليها. فملي رجع ليها هنايا ت activa معاها هادي، راه هذا راه 4 تسويع. يعني انت ماشي غير دخلنا غتاخد الصفقة ديالك، هادشي مازال عليه الوقت. يعني ملي كيوصل ال marché كنهبطو ل time frame صغير 30، 15 و 5 دقائق، وكنشوفو شنو واقع وكناخدو ال confirmation ديالو في هاد ال time frame صغار. عادة كنكونو حنا واخدين هادشي جاي معاه. ف من مور ما انه هبط هنا، كيف قلت لك، كتكون داوي مع راسك بحال هكا، كتقول عندنا ال marché خدا ال buy side اللي كانت هنا وخدا ال buy side اللي كانت هنا، حيت هاد ال buy side شنو هو؟ هاد ال buy side liquidity وال sell side liquidity راهما stop loss ات. اش كاين اللي غيجي؟ اشنو غادي يدير؟ غيدير هنا مثلا. مهم نسبيا كشرح يجي يدير هنا. علاش؟ حيت كاينه قمة هنا، price غادي يرجع من هنا وغناخد، ولكن لا، وغادي stop loss ديالي فوق هاد القمة، حيت هاد 4 السوايع هو اصلا ما غيدخلش في 4 السوايع، كتلقاه داخل في time هبط، هابط ليه قل منه. داكشي علاش يكون stop loss ات هنا بزاف. شنو خلى stop loss ات يدارو؟ هي هاد القمة هادي، والعكس في ال sell side liquidity. فما نطولوش، دابا عندنا هاد ال buy side liquidity و external liquidity مع بعضياتهم. ما كديروش بحال هكا. هاد ال buy side انا غنمحيها دابا، وهي هادي. هاد البلاصة اش كتسمى؟ buy side external liquidity. وهاد sell side liquidity كتولي تقولها غير بفمك، كتولي تسمى sell side external liquidity. مزيان. دابا هادشي كتولي تقولو بفمك نتا وكتكتب غير الاختصار ديالو، هي راه buy side external liquidity، لكن حنا كنكتبو غير external liquidity، ولكن في النطق مع نفسك وفي الشرح ديالك مع نفسك والتحليل ديالك كتقول راه ال price مشى خدا لينا ال sell side اولا مشى خدا لينا ال buy side external liquidity، حيت ال price ولا l'algorithme شنو كيدير؟ كيكون هنا راه كانت هنا، شنو كان هنا؟ كانت ال buy side، كانت هنا ال buy side external liquidity وجا خداها هنا. شتي؟ خدا ال buy side external liquidity، ملي شكل لينا هاد البلاصة ولا شي internal. مزيان. internal فين كانت؟ كانت هي هادي، هي هاد les bougies الكريين كحلين انا دايرهم هما هاد الحمرين. وال sell side فين كانت؟ هي هادي، هادو هما اللي كانوا هنا. فين كان ال price كيتداول؟ هنا. ولكن ملي خرج لينا من هاد la zone، ملي خرجنا من هاد la zone وخدنا هاد ال buy side liquidity اللي كانت هنايا بهاد la bougie هادي، صافي هادي مشات ما بقاتش. هو شنو زاد استهدف؟ استهدف هاد ال buy side liquidity الاخرى، وهادي بقات. هاد القاع هذا بقى protégé. ملي هو بقى protégé ما سوقناش. حنا دابا كنشوفو هنا هاد ال price شنو كيدير؟ كياخد يا ال buy side external liquidity او sell side external liquidity او internal liquidity. فهو كياخد وحده من هنا وكيرجع ال internal liquidity، او كياخد من تحت وكيرجع ال internal liquidity، ولا بد. فدابا عقل هاد المفاهيم اللي كتبت لك، غادي تولي تقولهم فمك فقط بلا ما تكتبهم. من مور ما كملوا دابا، من مور ما جا لينا ال price رجعنا ال internal liquidity، شنو دار؟ فين مشى؟ قول لي انت فين مشى؟ مشى ياخد ال buy side external liquidity، مشى ياخد هاد السيولة اللي تجمعت هنايا، حيت الناس ملي شافوا هاد الرجعة راه كاين اللي خدا sell باش يجي يدير TP هنا ولا يدير TP هنا ولا اللي بغا يكون. كاين اللي تسنى price رجع حتى لهنا وخدا ال sell. مثلا جا هو هاد القمة هذا وبغا يدير فيها هو مثلا بحال هكا، هو بغا دخل هنا. يتشاف هذه قمة. هادشي علاش كنقول لكم خاص تعرف تهضر مع ال marché وتقراه. هنا عندنا مفهوم اخر غنشوفوه في فيديو جاي، هو اللي وقع هنا sweep، sweep ات لينا liquidity اللي كانت من مور ما تخادت لينا هاد ال external هادي مبقاش خدامة. يعني نجيو هنا وال internal liquid، ومن مور ما بقى ال price غادي، فجينا هنا تشكلتنا واحد القيمة، قمة وقع ال internal liquidity ولات ما بين جوج، حيت هذا time frame كبير. يعني غنهبطو لهذا غنلقاو marché، غنلقاو واحد المدة هنايا كاينه internal liquidity، غنلقاو واحد fair value gap، غنلقاو واحد الحوايج اللي غنعرفوهم كاينين هنايا فاش نهبطو ال time frame صغير. ولا رجع خداهم بهاد la bougie هادي وكمل. من مور ما رجع ال internal liquidity هنا شنو خدا؟ خدا external liquidity. ملي خداها هنايا خدا هاد ال external liquidity. بحال هكا خصك تكون دوي مع راسك شكون تقرا ال marché. خدا هاد ال external liquidity، ملي خداها راه ولات عندنا هادي هي القمة، هذا هو القاع. ال internal liquidity فينهم؟ هو هادشي اللي الوسط. مزيان، وغنبقاو تابعين ال marché بحال هكا. شنو خدا؟ شنو غنطراسيو؟ خدا external، غنبقاو طالعين. خدا ال internal، خدا ال sell side، خدا عفوا خدا ال buy side. عقل مزيان هاد النصيحة. خدا ال buy side، اجي نحطها لك هنا. ملي كياخد ال buy side، حيت انا راه مخداش، انا sweep لينا liquidity. ملي كياخد ال buy side صافي هذا نمحيوها. ملي كياخد ال buy side ياك، ملي كياخد ال buy side marché هادي كتخاد كيكمل لينا الفوق، وال sell side كتبقى تحت. sell side، هاد sell side كتبقى ما كتخادش ياك. اجي نديرها لكم هنا، حيت هادي اخر حاجه نديرها دابا باش تفهم. ولا بد ما تفهمها هادي، حيت ما فهمتيهاش ما تبقاش عارف راسك فين غادي وفين جاي. كتقول ما عرفتش هاد external liquidity وال internal liquidity معقد، ما معقد ما والو، انت ما كتعرفش تهضر مع ال marché. ملي كتخاد هادي كنعرف ال marché باقي طالع صافي. شكون كناخدو؟ كناخدو ال buy side liquidity اللي كاين هنا، وكنخليو ال sell side. مزيان، اقل كناخدو ال buy side ونخليو ال sell side. كناخدو ال buy side دابا هذا external، هادي external هاي. ولا كنتي باغي تفهم هادشي في دقيقة خويا راه ما يمكنش. ملي ال marché هادي external، هادي external، ال internal كاينه الوسط، كيرجع ال internal وكيطلع ياخد external، حنا طالعين. ولكن ملي كيكون العكس كنكونو هابطين في ال marché هابط، كيكون لنا external وال external هما هادو، وال internal هي اللي كاينه وسطهم، كيجي activer تاكتيفا فيها وكيهبط. شنو ياخد؟ sell side liquidity. شنو اللي كيخلي دابا ما كياخدش؟ ما كياخدش ال buy side، كياخد ال sell side. هنا راسنا كنعرفو اننا هابطين. الحالة الثالثة خصك تعرفها هي ولا بد وضروري ما تتعقل عليها، هي ملي ال marché كياخد لينا ال buy side وكياخدنا sell side. هنا ما كنتريديوش حيت ما عارفينوش فين غادي، ياك ولا لا؟ حتى كنشوفو النية ديالو كيبان لينا الاتجاه واضح، عاد كننا كندخلو. عندنا ثلاثة د الحالات، فهادشي عقل عليه مزيان وعاود راجعو. سير لل TradingView وقلب. على هاد ال mouvement واش راه كلهم هادو. دابا هادي كلها external، هادي دابا هادي external وهادي external، اللي بيناتهم internal. هاد القمة، هاد القاع وهاد القمة internal. علاش؟ حيت هاد ال internal اللي كانت قبل تخادت لينا باش ب break of structure اللي كنا شفناه في الفيديو الاول. ها هي ال internal وسطهم بحال هكا. اذا دابا كنتمنى هادشي يكون مفهوم، ومازال ملي غنزيدو المفاهيم الاخرين في الفيديو الجاي راه غادي نزيدو نشارجيو هاد المفاهيم مع بعضياتهم ونربطوهم مع بعضياتهم، فغتولي عندك واحد النظرة شاملة، تولي تقرا السوق بطريقة حقيقية، ما تبقاش غير كتخربق. فخليك معنا الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو تطبيق ديال الجزء الثاني ديال liquidity اللي فيه liquidity void، liquidity pool، المفاهيم الاخرين كاملين. فاستودعكم الله، الفيديو الجاي ان شاء الله.